اقعد اقعد. ازول ازول فلاون، السلام عليكم. رانا في مدينة اقبو. معليش نهبط شوية هكاك نشوفوك. voilà، كي سمع ربي يسموك. يهدر ولا ما يهدرش؟ لا ما يهدرش. Ça fait combien de temps راه هنايا؟ Ça fait combien de temps، شحال؟ Ça fait plus de 30 ans. Plus de 30 ans راه هنايا. وكيفاه المكتوب تاعو؟ ما على بالي، كل واحد كيفاش يهضر l'histoire تاعو، كل واحد كيفاش راه يهضر، mais والله ما على la vraie histoire تاعو كيفاش، والله ما على بالي. والبلديه تعاونوا ولا لا هنايا البلدية؟ والو. يا مروان. والو. Donc ما عندوش فاميلا؟ Non، ما كاش. Il a pas de famille. ما عندكش فاميلا اخويا؟ اي اي اي، ولاد الجزائر، ولاد العربي بن مهيدي وحسيبه بن بوعلية. Donc تبات برا يا وماسينيسا وجوغورتا، ورانا برا في اقبو. Ça fait mal au cœur والله. عندك la cave، شوفوا، راكم تشوفوا مسكين حيت راه بلاد البترول يا ولاد الجزائر، بلاد البترول والغاز. C'est le pays du gaz et du pétrole. شوفوا شوفوا، ça fait mal au cœur. شكون يعاونك هنايا؟ شكون يعاونك هنايا؟ شكون؟ كان حتى واحد يعاونك هنا؟ 30 سنة برا مسكين، 30 سنة برا. آي آي آي، واش نقول لكم؟ بلاد البترول والغاز، بلاد البترول والغاز، بلاد البترول والغاز. C'est pas un problème ne vous inquiétez pas، je peux aider des milliers de personnes. ماشي هذا المشكل. انا نحكي لكم باللي رانا 2018 وشوفوا ولاد الجزائر، ولاد ماسينيسا، ولاد جوغورتا، ولاد حسيبه بن بوعلي، ولاد العربي بن مهيدي، وكاينين راهم يسرقوا في 10,000 مليار سنتيم كيما قدور ويهضر في التلفزيون. وولاد الجزائر شوفوا وراهم، ولاد الجزائر، ولاد الجزائر. من بعد المحكمة نديروا ال live ان شاء الله. الحمد لله راكم بخير، والسلام عليكم. تنبيهات.